Salam alaikum wa rahmatullah. Bonjour à toutes et à tous. Inch'Allah tkounu bkhair. Donc, dans cette vidéo, nous allons faire un petit cours concernant les ondes sonores où nous allons faire une petite définition et, et voir les catégories du son. On va parler aussi de la propagation du son et les phénomènes liés aux ondes sonores. Donc, la première partie, ce sont quelques définitions اللي نحتاجوهم في le son. Donc, le son est une onde mécanique. معناها لازم تحتاج un milieu physique pour se propager. ما عندهاش donc ما كانش un transport de la matière. Donc, les ondes يديروا لنا un transfert d'énergie. Ou les milieux physiques soit يكونوا des solides, des liquides ou là des gaz. C'est une onde longitudinale. وش معناها la direction de propagation est parallèle au sens de la déformation. Et bien sûr, les êtres humains et les animaux, plusieurs animaux, ils peuvent ressentir la vibration grâce au sens de l'ouïe, c'est-à-dire le hasad السمع, يسمعوا les ondes sonores. Et l'acoustique, l'acoustique, il y a la science qui étudie les sons, et la psychoacoustique étudie la manière dont les organes du corps humain ressentent et l'être humain perçoit et interprète les sons. معناها لهنا la psychoacoustique ce sont تسمى les organes تاعنا معناها الأعضاء تاعنا كيفاه يحسوا le son تسمى كيفاه يتعاملوا ولا ils perçoivent le son et interprètent le son. هذا un petit exemple على la propagation du son. Donc لهنا عندنا une source sonore, la propagation du son dans un milieu كيما لهنا نفرضوا بلي هادو les molécules d'air. نشوفوا لهنا بلي les molécules d'air قاعدين يديروا comme des vibrations mais يديبلاساوش. معناها كيما قلنا لهنا راهي une onde longitudinale parallèle à la direction de propagation. ولا هنا عندنا في لوراي كاين هذا لو تامبون اللي يدير لنا تسمى اللي يحس لي فيبراسيون تاع لو سون ونسمعوا تسمى نوليو نفهموا شي الحاجه اللي سمعناها. نروحوا دركا لي كاتيجوري دو سون. Donc plusieurs espèces لهنا différents animaux par rapport à l'être humain عندهم une gamme spectrale acoustique مش كيما l'être humain, c'est-à-dire le son تاعنا منين يبدا من 0 هرتز حتى لبلوس دو 1 جيجا هرتز, c'est-à-dire نقدروا نقسموا لو سبيكتر سونور تاعنا لي زانفراسون اللي هما من 0 حتى ل 20 هرتز. بون لهنا كاين كلكو زانيمو كيما ليليفون ولا طوب اللي عندهم ان سبيكتر سونور اللي داخل في الانفراسون وشويه في الاوديو. دونك لا بارتي تاع الاوديو هذه اللي يسمعها لتر هيومان, دونك اللي نسمعوها حنايا باسكو حنا ما نسمعوش الانفراسون والالتراسون لي بيرسون. دونك حنايا لا بارتي تاعنا هي لا فيرت هذه. بار كونتر كاين دي زانيمو اللي عندهم انفراسون, ils peuvent entendre les infrasons ويقدروا يسمعوا لي زولتراسون, وهذه تعاونهم باه يديروا لي كومونيكاسيون بيناتهم. كيما لهنا نشوفوا لي شا ولي شيان عندهم يسمعوا الاوديو تاعنا, عندهم اون بارتي في الاوديو كبيره و اون بارتي صغيره في الالتراسون, كيف بالنسبه لي شوف سوري الخفافيش ولي دوفان. دونك عندهم اون بارتي كبيره في الاوديو اون بارتي كبيره في لي زولتراسون, وكيما قلت هذه تعاونهم في لا كومونيكاسيون بين بعضها. ولي زي بيرسون راهم اكثر من 1 جيجا هرتز. بون لهنا لي ديفيرون سون اللي كاين. بون نقدروا نقسموا لو سون تاعنا دو تيب. كاين لي سون بور معناها نقدروا نكتبوهم ونرسموهم سو فورم دون اوند سينوزويدال كيما نشوفوا لهنا في لو غراف هذا. معناها عندهم اون سول فريكونس وجايين اون اوند سينوزويدال بلان. هادو لي سون بور. وكاين لي سون كومبلكس معناها association de plusieurs ondes كيما نقولوا superposition de plusieurs ondes sonores avec différentes fréquences. وهذه بالذات تتقسم على زوج كيما لهنا نشوفوا عندنا les sons complexes périodiques معناها association des ondes sinusoïdales كيما نشوفوا لهنا. عندنا لا بريمير اوند لهنا سينوزويدال, وعندنا هذه لا دوزيام وهذه لا تروازيام كي نديروا لهم اسوسياسيون تجينا لوند هذه. دونك ماهيش سينوزويدال مي بصح بيريوديك. بيريوديك واش معناها لا ميم مالور تبقى توجور تتعاود. هذا هو لو سونس تاع بيريوديك, مش معناها باللي لازم تجينا كيما سينوزويدال هذه. واش نقولوا عليها؟ نقولوا باللي لوند هذه اللي خرجت لنا واش هي لا فريكونس فوندامونتال بلس لي زارمونيك. لي زارمونيك واش معناهم؟ هما مولتيبل دو لا فريكونس فوندامونتال.
دونك كي نجي نشوفو لهنا نشوفو بلي هادي لا هي لا فريكونس فوندامونتال، والاخرين نشوفو بلي لي فريكونس تاعهم هم قاعدين يكبر ولاو بليزيور فريكونس بارابور لوند هادي، معناها هادي نسميوها لوند فوندامونتال ولا لا فريكونس فوندامونتال، و لي زوتر نسميوهم لي زارمونيك. الور لي ان سون كومبلكس بيريوديك يجينا من لاسوسياسيون تاع لا فريكونس هارمونيك افيك تاع لا فريكونس فوندامونتال مع لي فريكونس هارمونيك. كيما نشوفو لهنا هارمونيك نشوفو بلي ولاو عندنا بليزيور فريكونس، كيما لهنا ثاني زادو كبروا لي فريكونس تاعنا بارابور لوند هارمونيك لا باردون لا فريكونس فوندامونتال. كي نديروهم لا سوم جينا لو سون هذا كومبلكس بصح يبقى توجور بيريوديك. عندنا ان اوتر تيب دي سون كومبلكس اللي هو لي سون كومبلكس نون بيريوديك كيما نشوفو لهنا في لو غراف، وهذا il représente le bruit. donc n'importe quel bruit ماهوش بيريوديك وماهوش سينوزويدال، دونك يجي هكا كي تخرخيش. هادي concernant les deux sons les deux types de sons اللي كاينين. كاين دركا لي بارامتر اللي يهمونا في لا بروباغاسيون دي زوند سونور. نبداو بلا فيتاس ولا لا سيليريتي. bon elle est mesurée tout d'abord en mètres par seconde. elle dépend de la température et la pression du milieu. معناها كاينه élasticité la densité. هادو كاين دي بارامتر تاع لو milieu. معناها واش نقولوا بلي لي زوند سونور لا فيتاس تاعهم تتغير على حساب لو ميليو. دونك لا فيتاس دو سون في الهواء ماهيش هي نفسها في الماء، ماهيش هي نفسها في ان اوتر غاز في ان اوتر ميليو. دونك تو ديبون دو لا تمبيراتور دو ميليو اي دو لا بريسيون. دونك هادو دي بارامتر اللي راهم تري امبورطون اللي ياثروا توجور على لا فيتاس دو سون. كونسيرنون لهنا كيعودوا عندنا لهنا لو كا دي بارتيكول لورد، معناها ديبلاسمون تاعنا راح يكون لون، معناها ماهوش رابيد. c'est-à-dire que le temps راح يكون plus grand pour transmettre le mouvement à la particule suivante. l'onde ira moins vite. لهنا واش معناها les particules lourdes معناها لو ديبلاسمون تاع كي لوند سونور سو ديبلاس، معناها كاين لو ديبلاسمون باسكو لا بارتيكول راهي لورد، معناها راح يكون لو طون باه تكون الانتقال من تاع لوند سونور من اون بارتيكول راح يدي وقت كبير. الور لهنا لوند رايحه تمشي بشويه ما تكونش رابيد. بار كونتر كي تكون لي بارتيكول تاعنا وين تمشي لوند سونور تكون ليجير، معناها خفيفه بارابور لهادي، لو ديبلاسمون راح يكون رابيد. واش معناها كو لو طون pour transmettre le mouvement من بارتيكول لبارتيكول راح يكون بلو رابيد. دونك راح يكون لو طون تاعهم صغير. ولا هنا واش نقولوا بلي لون تاعنا رايحه تمشي بلو فيت كو دون ان ميليو اللي عنده لي بارتيكول لورد. وكاين دي بارتيكول تري بروش. دونك لهنا في الحاله هذه معناها لي بارتيكول كل ما يكونوا لاصقين في بعضهم، كل ما لا ديستانس اللي qu'elles doivent parcourir pour heurter leurs voisines est plus faible et l'onde ira plus vite. معناها كل ما يكونوا لي بارتيكول لاصقين في بعضهم كل ما لو ديبلاسمون تاع لوند راح يروح ليه تسمى ليه يمدوا لانفورماسيون. بار كونتر كون جاو شويه بعاد كون لا بارتيكول الاخرى تطول شويه باش توصلها لوند سونور. الوغ واش نقدروا نقولوا بلي لو سون سو ديبلاس بلو فيت دون لي ليكيد اي لي سوليد. معناها في لي ليكيد ولي سوليد لي بارتيكول تاعنا راح يكونوا لازقين في بعضهم، و دون لي غاز راح يكون لو ديبلاسمون تاع لي بارتيكول لو ديبلاسمون دي زون سونور راح يكون ماهوش رابيد في لي غاز. علاه باسكو لي بارتيكول بوف تيتر éloignées les unes des autres. الوغ شنو نقدروا نقولوا بلي لا سيليريتي دو سون دون لي غاز راهي انفيريور على لا سيليريتي دون لي ليكيد وراهي انفيريور على لا سيليريتي دون لي سوليد. نديرو ان اكزومبل. عندنا لا فيتاس دو سون فلير راهي انفيريور على فيتاس دو سون في الماء، وكي هي انفيريور على فيتاس دو سون في لو سون معناها في الدم، وراهي انفيريور على فيتاس دو سون في لوس معناها في العظم. كي نجيو نشوفو لهنا هادو هما لي فالور. عندنا 340 متر بار سكوند في الهواء انفيريور على فيتاس دو سون في لو، كي انفيريور على فيتاس دو سون في لو سون معناها في الدم 1566، و انفيريور ا لوس معناها 4000 متر بار سكوند.
باسكو لهنا لي بارتيكول تاع لوس كيما قلنا من قبل لي بارتيكول لهنا راهم لاصقين في بعضهم، وكل ما نديبلاسيو منا لهنا نلقاو بلي لي بارتيكول يبداو يبعدوا على بعضهم بارابور كيما كانوا في السوليد. عندنا لهنا لا سيليريتي دون لي سوليد كيف نحسبوها، هي لا راسين دو او سور رو هي لا ماس فولوميك تاع لو ميليو، والاو هو لو موديول دو يونغ. دونك هذا لو موديول ماكمش مطالبين به تعرفوه ودخلوا فيه اون ديتاي، il suffit برك نعرفوا الوحده تاعو وقتها نستعملوه. دونك نستعملوه في لو كا دي سوليد. وعندنا بيان سور لا سيليريتي دون لي فلويد، بون كيف هي لا راسين دو كا سور رو توجور لا ماس فولوميك، و كا هو لو موديول دو كومبريسابيليتي. نقدروا نجبدوه بالعلاقه هذه، حيث ان بي لهنا تولي لنا لا بريسيون و في هي لا فيتاس. نروحوا لان اوتر بارامتر ثاني راهو امبورطون اللي هو لامبيدونس اكوستيك، نرمزو لها بزاد الكاركتيريز لا ناتور دو ميليو ترافيرسي، معناها هي طبيعه لو ميليو اللي راح نعديو عليه، والوحده تاعها هي لو كيلوغرام بار متر كاري سكوند، ولا باسكال في السكوند على المتر كاري، ولا رايل. دونك نقدروا نرمزو لها ديريكتومون بالرايل. دونك هي واش معناها لامبيدونس اكوستيك، هي لا ريزيستانس تاع لو ميليو في لو باساج تاع لوند. معناها كي تكون لوند معديه لو ميليو تاعنا راح يدير لها اون ريزيستانس، لا ريزيستانس هذيك معناها راح يقاوم لوند اللي راح تجي. دونك هذه هي لامبيدونس اللي نوليو نحسبوها بالقانون هذا، زاد ايغال ارو فوا سي وتساوي بي سور في، sachant que P هي la pression acoustique, donc la pression تاع le milieu، V هي la vitesse de la particule associée du milieu، معناها ال V هذه اللي نهضروا عليها هي la vitesse تاع la particule تاع le milieu، ρ هي la masse volumique، و C هي la vitesse de l'onde acoustique. معناها l'onde acoustique و la vitesse de l'onde acoustique و la vitesse de la particule ماهمش كيف باسكو لهنا نوليو في لا بارتيكول اسكو راهي لورد ولا ليجير، اسكو راهم بروش ولا نون. دونك يدخلوا تاني بليزيور بارامتر، مي توجور لا فيتاس تاعها تبقى متر بار سكوند. هادي كونسيرنون لامبيدونس اكوستيك. كاين ان اوتر بارامتر اللي هو لا بويسونس اكوستيك، معناها هي لا بويسونس اكوستيك لا بويسونس نيسيسير او نيفو دو لا سورس سونور بور جينيري لي زوند سونور. دونك لو سونس تاع هادي نورمالمون راهو باين، معناها لا بويسونس اكوستيك هي البويسونس اللازمه باه نديرو كرياسيون تاع اون اوند سونور. دونك هذا هو لو سونس تاعها، ونرمزو لها نكتبوها بالعباره هذه بي ا، سيتادير بويسونس اكوستيك ايغال ا بي كاري سور زد، حيث ان البي توجور هو لا بريسيون اكوستيك تاع لو ميليو، والزد دركا هي لامبيدونس اكوستيك. دونك نقدروا ثاني نرومبلاسيو لهنا زاد بالرو فوا سي ولا بالبي فوا سور في، ونلقاو ثاني la puissance acoustique. Concernant donc la pression acoustique, la pression là, toujours quelques définitions. Ce sont les variations de pression dans l'air produites par les ondes sonores. معناها التغيرات اللي قاعدة تصرى في الهواء ولا ça dépend ولا في le milieu généré par les ondes sonores. كاينة la pression acoustique la plus basse، معناها هي le seuil d'audition. هذا le seuil d'audition هو اللي نقدروا حنايا نسمعوه نورمال دون بلا ما ياثر علينا. وكاين لا بلوز إلفي هو لو سوي دو لا دولور، باسكو من بعد كاين دي زولتراسون ولا كاين دي سون اللي كي نفوتو نديباسيو هما يوليو يوجعونا حنايا. الور هادوش يكونوا راهم 1 مليون دو فوا بلوز إلفي كو لو سوي دوديسيون. و بيان سور لا بريسيون اكوستيك دون لير pour 1000 Hz, c'est-à-dire 1 kHz, est égal à 2 fois 10 puissance moins 5 Pascal. Et donc, elle s'étend de 2 10 puissance moins 5 حتى Pascal حتى 20 Pascal. ما نساوش لهنا راهي 10 puissance moins 5. وكاين لهنا دونك quelques informations ثاني. Force sonore ou Sony. La force sonore نقدر نقولها ثاني la Sony. Les sons les plus faibles audibles sont de l'ordre 10 puissance moins 12 watts par mètre carré, et les sons les plus intenses sont de l'ordre de 1 watt mètre carré. Donc لهنا كاين دي sons كيما لهنا راهم دي sons tolérables معناها مقبولين، مي كي نديباسيوهم
يوليو دونك يأثروا علينا بالعكس. كاينه aussi l'intensité acoustique. Donc l'intensité acoustique هي la puissance transportée par les ondes sonores par unité de surface. معناها هي الوات بار متر كاري كيما شفناها لهنا في ليكزومبل تاع لا سوني لا فورس سونور. E est égal à P sur A. واش قلنا هي la puissance transportée par les ondes sonores sur unité de surface. A هي la surface تاعنا. Cas particulier des ondes émises par une source ponctuelle, l'énergie se propage uniformément sur des fronts d'ondes sphériques. Sa puissance est donnée de la forme. Donc, I est égal à P sur 4 pi r carré. Donc, une source ponctuelle ou une génération de son, une onde sonore. Bien sûr, l'onde ponctuelle راح une onde sonore على شكل سفير اللي رايحه تبعد. هاي كيما نشوفوا لهنا في ليماج، هاي قاعده تكبر لا سفير تاعنا قاعده سو بروباج. و بيان سور لا سيرفاس دو لا سفير هي باسكو لهنا قلنا حنا لانتونسيتي هي لا بويسونس بار يونيتي دو سيرفاس اللي هي المساحه تاع دركا. لهنا كي نشوفوا لوند مادام راهي على شكل سفير معناها نحسبوا المساحه تاع لا سفير، معناها مساحه الكره. ومساحه الكره وش هي 4 بي ار مربع. بون منين جات هاد المساحه؟ نعرفوا حنايا بلي حجم الكره هو 4 على 3 بي ار مكعب. كي نديروا الاشتقاق تاع الحجم نلقاو لا سيرفاس. هذه معلومه هكا برك. دونك 4 على 3 بي ار مكعب كي نديروا لها الاشتقاق تولي لي 3 تاع المكعب هاي تهبط مع 3 تاع المقام تروح تبقى لي 4 بي مربع، وهذه هي مساحه الكره. بون قلنا باللي كيما قبيل في لاسوني في لا فورس سونور قلنا باللي لو سوي دوديسيون هو 10 بيسونس موان 12 وات بار متر كاري. معناها هذه واش تمثل؟ هذه هي لانتونسيتي اكوستيك المقبوله اللي نورمال تاع لوديسيون. مي لو سوي دو لا دولور قلنا 1 مليون دو فوا بلوز إلفي في 1 وات 1 وات بار متر سكوند بار متر كاري. معناها كي نفوتو نديباسيو هاد لا فالور يولي لو سون ولا لانتونسيتي اكوستيك تاثر على السمع تاعنا، تقدر حتى الانسان يولي ما يسمعش ديريكتومون. كوم لانتونسيتي فاري دان فاكتور تري غران دو 12 دو 10 بيسونس 12. معناها كي نشوفو حنايا لهنا رانا في 10 بيسونس موان 12 واشاك فوا كل ما تكبر دونك لهنا لانتونسيتي اكوستيك كي نخدمو راهم قاعدين ديبلاسيو ولا قاعده تكبر بان فاكتور دو 10 بيسونس 12. معناها دي شيفر راهم كبار بزاف. الور دو بريفيرابل نبدلو ليشال تاعنا اللي قاعدين نخدمو عليها ونوليو نخدمو بليشال لوغاريتميك دو ديسيبل ديفيني بار اي ديسيبل. معناها لانتونسيتي اون ديسيبل ايت ايغال ا 10 لوغ اي سور اي زيرو. وعلى بالنا بلي لوغاريتم ديسيمال وش هو؟ كي نقولو لوغاريتم ديسيمال تاع 100 هو يساوي زوج، لوغاريتم ديسيمال تاع 1000 ايغال 3، لوغاريتم ديسيمال تاع 10 بيسونس 4 هو 4 ايتترا. معناها لهنا باه نصغروا باه ما نبقاوش نخدموا على دي شيفر كبار بزاف، الور دو بريفيرونس نوليو نخدموا على ليشال لوغاريتميك. معناها كي نقولوا ديسيبل هذا ماهوش وحده، رانا نقصدوا به برك باللي رانا درنا تحويل لي فالور تاعنا الكبار بزاف ليشال لوغاريتميك، حيث ان لهنا اي هي انتونسيتي سورفاسيك ميزوري والاي زيرو هي انتونسيتي سورفاسيك دو ريفيرونس qui est par convention de l'échelle des décibels. Elle est égale à ça. I0 تساوي لنا 10 puissance moins 12 joule par mètre carré seconde ولا هي 10 puissance moins 12 watt par mètre carré. معناها هذه راهي كاينه الاي 0 ونوليو نحسبوا حنايا الاي تاعنا اللي نلقاوها ونحولوها لاي ديسيبل. دونك نحولوها اون ديسيبل نديرو نقسمو la surface l'intensité mesurée sur l'intensité de référence. كاين اوسي دركا نروحو لي بارامتر لي او زوند سونور. بون كي تكون عندنا اون اون سونور انسيدونت دون ان ميليو ورايحه لان اوتر ميليو، لوند سونور هادي بيان سور رايحه صرا لها ريفليكسيون كيما واحد يكون يهدر وين بلاصه كيما في الصدى ليكو تما راهو روتور دو لوند سونور. Donc la réflexion de l'onde sonore liée à l'impédance acoustique du milieu traversé. Donc le milieu traversé هو le deuxième. Voilà, avant قبل ما تبدا traversé نهضروا على la partie réfléchie.
IR هي l'intensité réfléchie divisée par II معناها l'intensité incidente est égale à Z2 moins Z1 au carré معناها Z2 هي l'impédance تاع le deuxième milieu و Z1 هي تاع le premier milieu divisé par Z1 plus Z2 au carré. Et comme راح l'onde elle va traverser un autre milieu معناها واش قلنا كيما قريناها من قبل في لي زوند ملاك لو كور الاول قلنا باللي كي تكون une onde va traverser un autre milieu معناها راح يصرى لها réfraction c'est-à-dire مش راح تكمل في le même angle d'incidence donc مش راح تكمل هكا راح يصرى لها réfraction. و bien sûr كي تخرج من لو ميليو وتعاود تدخل لو ميليو الاول اللي ديمارات فيه راح تولي لها نوليو نقولوا لهنا صرات اون ترانسميسيون باسكو علاه باسكو كملت توجور في لو ميم انغل دانسيدونس دونك الكحل والزرق هذا راهم متوازيين بار كونتر الداخل لهنا في لو ميليو هذا صرات لنا ريفراكسيون. اي بيان سور لهنا لا ترانسميسيون شبيها راهي لي ا لامبيدونس اكوستيك دو ميليو ترافيرسي معناها اي تي سور اي اي c'est-à-dire هنا l'intensité transmise sur l'intensité incidente est égale à ça. Toujours Z2 هو تاع le deuxième milieu و Z1 هو تاع le milieu الأول. Et bien sûr ما نساوش ثاني باللي كاين d'autres types de phénomènes كيما لهنا كاينه une absorption معناها le milieu تاعنا هذا اللي راهو en bleu il absorbe une partie de l'énergie sonore. كيما كاين هادوك كاين لي شامبر هادوك اللي ما يخرجوش لو صون تما مدايرينهم نتما مدايرين في لا شامبر دي تما كاين دي ماتيريو اللي ما يخليوش لوند تخرج دونك ترى لها ابسوربسيون توتال. وكاينه اوسي لا ديفوزيون دونك لا ديفوزيون هنايا سي اون ريفليكسيون مي لا ريفليكسيون لهنا رايحه تكون ديفوز اون ريفليكسيون ديفوز سيتادير elle se diffuse dans des directions différentes معناها مش رايحه تحكم اون سول ديريكسيون كيما لا ريفليكسيون هذه لا روج لهنا رايحه تكون اون ديفوزيون دونك رايحه تكون ريفليكسيون دي بتيت ريفليكسيون صغار اللي يكونوا في ديفيرونت ديريكسيون. عندنا اوسي ان اوتر بارامتر اللي هو l'atténuation c'est-à-dire que l'énergie de l'onde est atténuée par de multiples mécanismes décrits. Donc l'atténuation est décrite par décrite par Ix égale à I0 exponentielle moins nu x. Donc x لهنا هو l'épaisseur traversée معناها هو l'épaisseur تاع لا بارتي بلو هذه اللي راهي عدات عليها والنو هو لو كويفيسيون d'absorption معناها لو كويفيسيون d'absorption تاع لو ميليو هذا. لهنا نقدروا نلقاو l'intensité نقدروا نلقاو Ix c'est-à-dire هي l'énergie de l'onde نقدروا نقولوا بلي هي l'énergie atténuée sachant que I0 شبيها هي l'onde incidente. نقدروا اوسي من لا ريلاسيون هذه نقدروا نجبدوا لو l'épaisseur تاع لو ميليو ولا لو كويفيسيون d'absorption دونك سي على حساب لي بارامتر اللي مدونا في ليكزارسيس. دونك هذا هي ان شاء الله في لوتر فيديو ان شاء الله نزربوا نديروا des exercices concernant les ondes sonores. Si vous avez des questions, n'hésitez pas bien sûr et bon courage. Salam.